السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم هاد الشقة للكراء جات كتواجد بمدينة الدار البيضاء. هاد الشقة اللي كنتواجدوا فيها حنا دابا راه جات كتواجد في الازهر في مدينتي. الشقة تبارك الله المساحة ديالها كبيرة ومصلوحه، فيها الصالون ومراح وجوج ديال الغرف وكوزينه والدوش والطواليط اعزكم الله. والشقه راها مشمشه، عندها جوج ديال الواجهات. الشقة جات كتواجد في الطابق الاول. المهم شاهدوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تشاهدوا معايا الفصاله ديال الشقة كيفاش دايرة. وبغيتكم تبارطاجيو ليا هاد الشقة هادي مع العائلة والاصدقاء ديالكم باش هاد الشقة هادي توصل للناس اللي مهتمين. المهم بالنسبة للثمن الكرا ديالها 2100 درهم شهر كرا، شهر تسبيق، وال garantie الموضوع 500 درهم. بالنسبة للشقه راه يعني تقريبا واحد المدة وهي غير خاوية، يعني خصها تسيق. الشقة تبارك الله زوينة، ثمن الكرا ثمن مناسب. راكم عارفين الازهر موقع زوين، كلشي حداكم، المدارس ديال الدولة، مدارس privé، محلات تجارية، المسجد، السوق، بيم، ملحقه ادارية، سبيطار، كلشي متوفر. الا كنتي مهتم وبغيتي تشوف الشقة مباشرة ما عليك الا تواصل معايا في الرقم اللي في الشاشة، راه في الواتساب. تواصل معايا في واتساب باش نديروا الموعد باش تجي تشوف الشقة مباشرة. وبالنسبة للاخوان والاخوات اللي كيبحثوا باين يشريو شقه هنا في الازهر في مدينتي، عندي شقه للبيع في الازهر في مدينتي. الا بغيتي الصور ديالها دوز الواتساب نصيفط لك الصور ديالها. جات في الطابق الثاني، المساحة ديالها 63 متر، والثمن ديالها الاخوة راه ثمن مناسب 40 مليون، ثمن مناسب بزاف. الا بغيتي الصور دوز عندي الواتساب نصيفط لك الصور، راه جات في الطابق الثاني ومصلوحه. المهم اللي عنده شي عقار ديالو وباغي يبيعو يتواصل معايا في واتساب باش يعطيني المعلومات على العقار اللي عنده. راه كنخدم على جميع انواع العقار.